السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله مرة أخرى أيها الأحبة في الحلقة 7 من برنامجكم رحيق من النبأ العظيم. كنا نتحدث عن فضائل القرآن بعض سوره، وقفنا عند سورة تبارك وأنها تنجيك من عذاب القبر بإذن الله سبحانه وتعالى. مما ورد الفضل فيه خاصة سورة الإخلاص، وهي سورة تعدل ثلث القرآن كما في الصحيح عنه عليه الصلاة والسلام. فمن قرأ كما ذكر في الحديث أنه لا يستطيع أحدكم أن يقرأ القرآن، من يستطيع أن يقرأ ثلث القرآن في ليلة، فكأنهم استعظموه رضي الله تعالى عنهم الصحابة النبي عليه الصلاة والسلام. ثم أخبرهم أن سورة الإخلاص تعدل ثلث القرآن. من فضل سورة الإخلاص، ويستطيع كل واحد منا أن يفعله، ولو حسبت على نفسك تلقى نفسك خسران كثير. يعني سأضرب لكم مثال. يعني واحد عنده أرض تسوى لها قيمتها السوقية 10 ملايين، ثم باعها ب12 مليون، ألا يعتبر رابحا؟ لا شك أنه يعتبر رابح. فإذا باعها ب12 مليون وحط المليونين الزايدة في مخباته كما يقولون، ثم جاء شخص للذي اشتراها منه ذاك فاشتراها منه ب15 مليون، ألا يعتبر نفسه ذاك الذي باع الأصلي المالك الأصلي أنه قد خسر؟ هو ربحان مليونين، لكنه يعتبر نفسه قد خسر 3 ملايين التي كان لو صبر قليلا لا فاز بها. يعني الإنسان أحيانا قد لا يكون خسران مباشرة، يعني إن الإنسان في خسر لا يعني أنه يخسر شيء يعني خسارة واضحة، لكن الخسارة قد تكون في عدم الربح الذي كان يستطيع أن يحصل عليه. إذا سمعت هذا وفهمته وأدركته نقول لك، يعني الآن من قرأ، يقول عليه الصلاة والسلام وهو في صحيح الجامع، يقول من قرأ قل هو الله أحد 10 مرات في يوم بنى الله له بيتا في الجنة. من قرأ سورة الإخلاص، يعني سورة قل هو الله أحد، قل هو الله أحد 10 مرات في ليلة أو في يوم بنى الله له بيتا في الجنة. يعني الآن عشان تبني لك بيت في الجنة مثلا ممكن تروح وتشتري لك أرض وتشوف ذا عشان تبني مسجد، وهذا لا شك أنه جيد بناء مسجد وتحصل على بيت في الجنة، بنى الله له بيتا مثله في الجنة. لكن هذا سهل أيضا ويستطيع كل أحد، يعني حتى لو كنت فقيرا ولا تملك شيئا تستطيع أن تبني لك بيتا في الجنة في كم؟ في دقيقتين ممكن. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ما أظنها غدت 10 ثواني. فإذا 10 ثواني يعني في 10 100 ثانية، يعني حوالي دقيقتين إلا تستطيع أن تبني لك بيتا في الجنة. احرص على هذا، ولو استطعت أن تبني أكثر من بيت ابن. يعني أنت جالس في 10 دقائق 5 دقائق، بدل ما تقعد ساكت. كثير من الناس يقعد ساكت ساكن فمه لا يذكر أو يهوجس. جميل، ما عندك مشكلة، لكن أنك لم تقل شرا، لأن أقل ما يمكن أن يفعل الإنسان ألا ينال الناس بلسانه وبشره. فليمسك عن الشر كما قال عليه الصلاة والسلام، فليمسك عن الشر. فأنت ماسك عن الشر، لكن لماذا لا تستزيد من الخير؟ لماذا لا تكسب الأجر وأنت جالس في 10 ثوان تكسب قراءة؟ هذا طبعا بناء البيت خلاف ما لك من الأجر في كل حرف 10 حسنات. من فضل سورة الإخلاص كما ذكرت. ثم المعوذتان كان عليه الصلاة والسلام يغرقي بهما نفسه صلى الله عليه وسلم كل ليلة. يقرأ، يجمع كفيه، ثم يقرأ الإخلاص وقل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، ثم ينفذ فيهما، ثم يمسح ما استطاع من جسده. هذه يمكن شيء ضايع يعني غايب عن كثير منا. يمكن واحد منا من يوم يجي يحط راسه على الفراش الآن مع الجوالات، يقعد يطالع في الجوال ويدخل من تويتر إلى مدري وين إلى مدري وين، ثم ما يدري له غافل ورايح. أخي الحبيب، استفد من هذه الفضائل القرآنية العظيمة، وهي لا تأخذ من وقتك شيئا. حاول تدرب نفسك مرة مرتين 3 يوم يومين، ثم تتعود عليها، ثم لن تستطيع أن تنام إلا إذا قرأتها. من فضائل بعض الآيات، يعني الآن تكلمنا عن السور، هناك فضائل بعض الآيات، آية ليست سورة، مثل آية الكرسي.
آية الكرسي ورد في فضلها أن من قرأها بعد كل صلاة، كل ما صليت فرض من الفروض تقرأ آية الكرسي بعد الأذكار. هذا ما يكون بينك وبين دخول الجنة إلا أن تموت. يعني كل واحد منا لا يدري متى يموت، اليوم، بكرة، بعده، بعد يوم، بعد شهر، باقي لك سنة، باقي لك سنتين، الله أعلم. فكل منا يعني يعيش حياته على الأمل، فقط على الأمل. الأمل هذا تستطيع أن تجعله منيرا، يعني مشرقا. إذا صليت الحمد لله فرضك فاقرأ سورة أو آية الكرسي. إذا قرأت آية الكرسي كما قال عليه الصلاة والسلام لا يكون بينك وبين دخول الجنة إلا أن تموت، يعني أن تضمن دخول الجنة إذا مت على هذا. هذا فضل لن تجده في غير القرآن، لن تجده أبدا في غير القرآن. من فضائل بعض الآيات الآيتين الأخيرتين من سورة البقرة أيضا، يقول عليه الصلاة والسلام من قرأ الآيتين الأخيرتين من سورة البقرة كفتاه. يعني أنت إذا قرأت الآيتين، اختلف العلماء في معنى كفتاه، يعني تكفيانه، والله أعلم. يعني الذي أميل إليه أنه عموم الكفاية، كفاية في الرزق، كفاية في الهم، تكفيك همك، تكفيك يعني ما يشغلك، تكفيك أيضا من قيام الليل إذا عجزت أو يعني كان عندك مانع من موانع ألا تقوم الليل، فإذا كنت قد قرأت الآيتين الأخيرتين من سورة البقرة تكفيك إن شاء الله تعالى من هذا القيام. إذن القرآن ليس فضله فقط بالعموم، وإن كان له فضل في العموم، إلا أنه هناك أيضا بعض الصور تحتاج أو اختصت بعض الصور بفضائل معينة زيادة على تلك الفضائل، واختصت بعض الآيات بفضائل فوق تلك الفضائل. فنسأل الله ألا يحرمنا وإياكم من فضله، وأن يزيدنا وإياكم نورا على نور، ويهدي الله لنوره من يشاء، والله بكل شيء عليم. أسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد. أراكم على خير إن شاء الله تعالى غدا بإذن الله نراكم. السلام عليكم ورحمة الله.